Parce que كي نهضروا لازم نكونوا واقعيين. كاش نهار لبست لكم هكا المزير وطلعت وهبط، مع العلم عندي جسد يهبل. Voilà، نعطيها لكم من الاخر، عندي ال corps تاعي يهبل. هاي نشكر حوحو يشكر روحو، ودائما لابسه شكاير تاع البطاطا باش نبان قزومه وما يبان والو، باش حاجة ما تبانش، ونخلي ناس تقول لك انتي وانتي وانتي، ما نخليهم يهضروا. المهم انا ساطره روحي parce que عندي famille تاع راجلي تبعني، parce que كون ماشي famille تاع راجلي كنت عريت عليكم نتوما وجوه العرا. الواحد لازم يتعرى ويهضر غير على النيك ويهضر على القرمه باش توليو تتبعوه، فهمتوا؟ ايوا، كون جيت معريه وكل يوم النيك النيك الامهات كون راني وصلت للعالميه، ça y est، كون même الامريكان راهم يتبعوني. يعني ماشي على جالكم اللي سترت روحي، على جال فاميلتي وفاميلة راجلي فقط لا غير، لاني لا اكن الاحترام لمن لا يحترمونني. Désolé pour ma franchise.